السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم يوسف من قناة سلمان. اليوم غادي نهضروا في هذا الدرس على create new project. نهضروا على يعني hello world، hello world، مرحبا أيها العالم. إلا ترجمناها مرحبا أيها العالم إلى الدارجة، شنو نكتبو حنايا؟ السلام عليكم كحل الراس. okay، كتمشي create new project، من بعد كتختار language ديالك اللي C#. تأكد من أنها C#، وتأكد من أنها Windows، وأخيرا اللي هي console. okay، هنا انا نهضر على واحد الفرق لانه كنت هضرت عليه، وقيلا واش درت لي mention في الفيديو اللي قبل من هذا ولا لا. كاين .NET Core وكاين .NET Framework. شنو الفرق بيناتهم؟ ال .NET Core هو multi-platform، على عكس .NET Framework اللي هو في يعني spécifié على ال Windows. فحنا الا غادي نقراو هاد الساعة هو .NET Framework. هما كاين بزاف د الحوايج كيتشابهوا، ولكن .NET Framework، .NET Core ناقصين فيه شي functions ما كاينينش في ال .NET Framework. ف غادي نبداو ب .NET Core. كنمشيو next. شنو قال لك اسيدي؟ تسمي console app، نسميو حنايا hello world. okay، كتختار هنايا ال .NET Framework ديالك، حنا نختارو 4.6. المهم حنا باش نوريكم هادشي ديال كيفاش sélectionner .NET Core الى اخره. okay، create. فهادشي اللي كاين. هنا غادي نمشيو دابا، غادي ندير واحد ال output ديال hello world. فالا بغيتي دير واحد ال output، كتكتب console.writeLine ولا write. فغادي ندير لكم write حيت باش نوريكم واحد، يعني كاين اللي كيقول انه مختلف على ال C programming، هو نفسه، هو شي حاجات زايدين على ال C programming، هادشي اللي كاين. فغادي نكتب لكم مثلا hello world، ولا عرفتي شنو ندير؟ سلام كحل الراس \n. هاد n هي new line اللي كنا خدمناها في ال C programming، ماشي يعني يلا كتعطيني نبدا نسرسب العربية الفصحى ديالي. okay، هذه اللي \n هي اللي كنا درنا في ال C program، وعلى فكرة هي ايضا كاينه في ال Java كذلك. ف ما كاينش شي حاجة ناقصه، فنديرو start وبلا. عرفتي علاش مشات جوجات؟ عرفتي علاش؟ حيت ما درناش واحد ال console. okay، console.. عرفتي حيت ما كنشوفش دابا سميتو ال clavier، ما كنشوفهاش حيت مضيقه عليا الميكروفون، داكشي علاش. okay، سلام كحل الراس، هادشي اللي كاين، new line، هادشي اللي كاين. فهادشي اللي كاين في ال tutorial. ال tutorial الجاي غادي ندخلو في ال course، يعني نبداو من ال variables، نهضرو على ال if conditions، نعاودو داكشي كامل ديال C programming. ف يعني علاش غندير هادشي كامل؟ حيت كاين اللي ما يكون، يعني كاين اللي غيكون ما باديش ال C programming، دخل على نيشان C#. فانا لابد خاصني نعاود هادشي اللي كاين. و اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونتقاشوا في ال tutorial الجاي. تشاو.